Le sujet du jour, c'est la motivation. برشا عباد يبعثوا لي على الانستغرام على الفيسبوك و je reçois beaucoup de clients يحكيوا لي برشا معناتها je veux instaurer de nouvelles habitudes mais j'ai pas la motivation de le faire. معناتها برشا عباد معناتها يغزروا في برشا فيديوهات وعندهم des rêves و ils veulent instaurer des nouvelles. فما عباد يحبوا يخرجوا يعملوا مارشة، فما عباد يحبوا يعملوا سبور، فما عباد يحبوا ينحيوا حاجات من ناحيتهم، فما عباد يتكيفوا برشا يحبوا يوقفوا الدخان. Donc ils viennent me voir يقولوا لي والله ما عنديش الموتيفاسيون pour arrêter de fumer par exemple. Ou vraiment je vais vous donner 5 conseils qui vont vous aider à vraiment développer cette motivation qui vient de l'intérieur. الكونساي الاول نحكيو يلزم تعرف شنو هو التيب دو موتيفاسيون اللي لازمك، خاطر فما موتيفاسيون انترينزيك وموتيفاسيون اكسترينزيك. معناتها فما موتيفاسيون تجيك من الداخل وفما موتيفاسيون تجيك من البر. معناتها الكوتش نورمالمون انا توا تسميني الكوتش نتاعك، دونك انا معناتها توا جو في تيدي ا فريمون تروفي quel type de motivation il te faut. Et la motivation la plus puissante هي تجي موتيفاسيون من الداخل، la motivation interne. برشا عباد فريمون كي يتفرجوا في فيديوهات ولا يتفرجوا في حاجات من برا تجيهم ضربه نتاع موتيفاسيون نهار نهارين ومن بعد الموتيفاسيون هذيك تطفى. دونك سي تري امبورطون انك تعرف لي البروميير كونساي لازمك تبدا ديفلوبي لا فوا انترن هذيك الموتيفاسيون اللي تجي من الداخل. تلقى حاجه علاش فريمون تحب تبطل الدخان، علاش تحب تخرج تجري، علاش القى شنو الحاجه اللي تلزك مش تعملها الحاجه هذيك. دونك الموتيفاسيون تبدا من الداخل ومش من البرا. هو فما عباد فريمون كي تجي نعيطوا لها شوك ايموسيونيل، كي عبد يضربوا شوك ايموسيونيل مثلا يبدا يتكيف وتجي كريس كاردياك ويمنع من معناتها يمشي للسبيطار ويفيق على روحه وقتها فريمون، خاطر وقتها الى اسوسيي في مخه دخان موت، والبدن وقتها يبقى تو فير مش يبعد على الدخان. دونك وي اكزاكتومون لا دولور كي تحط دولور انت كون تو اسوسي معناتها مع الدخان حاجه توجع تنجم توقف الدخان بلو رابيدمون كو سي تو اسوسي حاجه معناتها ما تخوفكش. دوزيام كونساي فريمون سي دو فاسيليتي لي ريغل. شو معناتها لي ريغل؟ فما برشا عباد نقول له مثلا نسالونا سؤال نقول له شنو هو لي ريغل اللي عندك انت بوغ اتر هورو مش تحس روحك فرحان؟ يجاوبني يقول لي مثلا لازمني نمشي اون فاكونس شاك ويكاند. هذه ريغل تري ديفيسيل. ولا عبد نقول له يحب يفو بيردر ان بو دو بوا يقول لي لا ريغل نتاعي سنخرج كل نهار مع 5 تاع الصباح. هذوما سي دي ريغل تري ديفيسيل à respecter. Et le plus difficile, la règle le plus difficile, tu vas respecter cette règle. Donc mon conseil à tout le monde, ابداو avec des règles très très simples. حاجات vraiment تنجموا تطبقوهم، مثلا نخرج باش نعمل مارشة مرة في الجمعة مثلا. donc حاجات très simples que vous pouvez respecter. تدخل مود اكسبير في اي حاجة مش تخرج رابيدمون منها، خاطر ماكش حاضر انت في عقلك ولا في بدنك مش تدخل في المود اكسبير هذاك. لازم لي 5 سونس يل سون بريزون. اش معناتها؟ دونك تحب تقرا مثلا تحط كتاب في البلايص اللي انت موجود فيهم. مثلا انت تعدي وقتك الكل في الساله، حط كتاب في الساله. موجود انت برشا في الكوجينه مثلا tu veux manger plus de fruits ولا plus de légumes، حطهم في بلايص تنجم تراهم. هذايا بوركوا هذايا اون بتيت ريغل او حاجه سهله. نعطيكم في حاجات ساهلين اما سي تري امبورطون، على خاطر برشا عباد يحب مثلا يخرج يعمل مارشة مي صبات الكورس ما يراهش الجمله نهار كامل. يلزم فما بروكسيميتي، يلزم لي 5 سونس نتاعك il s'habitue à voir الحاجه اللي انت tu veux instaurer في حياتك. كونيكسيون. اش معناتها كونيكسيون؟ معناتها انت فما توا حاجات في حياتك اللي يسمعوا فينا الكل، خمم في حاجه انت في حياتك موتيفي تعملها. مثلا تعدي وقت مع صغارك، فما اللي يعدي وقت مع عباد يحبهم، اي حاجه انت موتيفي تعملها ولا في خدمتك. وتوا القى حاجه انت ابيتود كتحب تنستليها في حياتك، اي ابيتود. توا لازمك شنو تعمل؟ تلقى كونيكسيون ما بين لابيتود اللي تحب تنستليها ولابيتود اللي انت ديجا موتيفي فيها. مثلا تحب تخرج تعمل مارشة وماكش موتيفي، خمم انت كي تخرج تعمل مارشة كومون هذيا المارشة هذيا مش تقربك لعائلتك مثلا. خاطر برشا عباد يقول لك كي نخرج نعمل مارشة je vais me sentir plus en santé. Si je suis plus en santé, je vais avoir plus d'énergie pour passer du temps avec ma famille. Vraiment, il faut connecter الحاجات اللي انت موتيفي فيهم مع الحاجات اللي انت ما عندكش موتيفاسيون فيهم. مش من بعد كي تعمل حاجات ماكش موتيفي فيهم تحس اللي اوكي نعمل فيها بور اون ريزون كي فاليد، حاجه اللي نحب نعملها. لو كور بدنك، كيفاش تستعمل بدنك، كيفاش تغزر، البوستور نتاعك، الريسبيراسيون نتاعك، صوتك كيفاش تحكي. دونك برشا عباد يلقاو روحهم في ايتا نيجاتيف
على خاطرهم قاعدين كونسونتري مع تو سكي نيجاتيف في الانفيرونمون تاعهم. اما كي تولي تغزر في الحاجات تلقى البوزيتيف في الانفيرونمون تاعك، وكيفاش تحرك بدنك كيفاش تغزر. وكان ترى نقول العباد اسمعوا فينا اللي كان تسوق في الكهرباء ما تعملهاش الحاجه هذيا. دونك اغزر الفوق، شد بوستور نتاعك عاليه وتنفس معناتها بخون دي بون ريسبيراسيون دي بون انسبيراسيون واضحك. ومي او ميم طون حاول ادخل في état de dépression. واش تلقى روحك c'est impossible de rentrer dans un état de dépression où انت avec un état physique qui est positif. Donc pour être motivé حتى كان à l'intérieur تحس روحك pas bien، حاول ببدنك حط روحك في état positif وتترى كيفاش الموتيفاسيون بشويه بشويه تقرب لك.